وشوفي النتيجة بعينك، وما تنسيش راه دوانة غدانة. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي تقولوا لي ان الوليدات راهم مرض، يعني ما كاين غير الكحه والسخانه، هذا عدا هذا حاله واش من حاله. غادي ندوزو اليوم، غادي نصاوب واحد السيرو اللي غادي يساعد وليداتنا يبراو او وليداتنا ما يتقاسوش بهذه العدوى، ويعطيهم واحد القوه وواحد النشاط والدفاع، ما يجيهمش ان شاء الله الامراض اللي كتكون خصوصا في هذا الفصل هذا. اذا غادي ما نطولش عليكم، غادي ندوزو مباشره للمقادير او المواد اللي غادي نصنعوا بها هذا السيرو، اللي كيتعتبر مضاد حيوي طبيعي 100%، كيرفع المناعه بسرعه، ويعني النتيجه غادي تشوفوها بعينيكم. غادي ندوزو مباشره. شنو غادي نحتاجوا؟ الاناء. اولا الاناء اللي غادي نصاوبوا فيه هذا السيرو خاصو ضروري يكون زجاج مزج، ويكون معقم، كلشي كيعرف يعني التعقيم ديال يعني الاناء راه كنديروه في الفران، يعني كنشعلوا الفران ونطفيوه، او لا كنقدروا نطبخوه في الماء، او لا كل واحد يدير الطريقه، المهم اللي كيعرف. المهم يكون نقي ويكون معقم، وضروري يكون زجاج. هانتوما كتشوفوا حتى البلاقه ديالو راه هزاج. وغادي نحاولوا يعني يكون هذا الاناء يكون كيتسد لينا مزيان باش ما يدخل ليناش الهواء. هذه من جهه. غادي ندوزو على بركه الله. دابا غادي نصاوبوا الدواء، غادي يكونوا يدياتنا نقيين، وباش يعني نتفاداو، باش يعني ما يكونش عندنا واحد الشك يدينا يعني فيهم شي حاجه. غادي نديروا لي غون ونبداو كنصنعوا في السيرو. اذا شنو غادي نديروا؟ شنو كنحتاجوا في هذا السيرو هذا؟ كنحتاجوا، انا غادي ندير لكم، غنهبط لكم الكاميرا باش غادي تشوفوا. نتمنى يعني انكم تشوفوا، سمحوا لي. نتمنى انكم كتشوفوا. اول حاجه غادي نحتاجوا الحامض، الحامض يعني الليمون والبرتقال. غادي نديروه في الماء ونغسلوه بخل التفاح ولا بيكربونات الصودا. هانتوما انا باش ما نطولش عليكم الفيديو، هاني غسلته راه نقي وقطعته شرائح على هذا الشكل هذا، البرتقال والليمون ها هو. وغادي نحتاجوا العسل، حنا غادي نوجدوه، هو ما شاء الله مازال يعني بالشهد ديالو. العسل هو ضروري خاصو يكون العسل، يعني ما يكونش مزور. وحبوب اللقاح وما لا يعرفها. حبوب اللقاح شنو كدير هذه الحبوب؟ هذه هي حبوب مضاده للالتهابات، هي حبوب يعني مضادات للاكسده، هي حبوب يعني اللي كتقضي لنا على الشوارد الحره، باش يعني كيرجع لنا الطاقه للجسم. كنعرفوا ان الشوارد الحره ملي كتكون عندنا الطاقه ما كتبقاش في الجسم، يعني كيرفع لنا المناعه. فيه فيتامينات اللي هي ا و او و سي، يعني هو واحد المضاد حيوي اللي هو رائع. هاد حبوب اللقاح هذه كتجي من اللعاب او من الدفال ديال النحله، زائد العسل ديال النحله، كيجي على هذا الشكل هذا. راه كيتباع عند الناس اللي كيعيشوا في الخارج، راه كيتباع عند الجزار، والناس يعني اللي كاينين في المغرب راه كيلقاوه عند العطار. ها هو هذا، يعني نوريكم الحبوب كي دايره. ها هي، شوفوا معايا، هذه هي حبوب اللقاح. حنا نحتاجوها، خاصها تكون مطحونه. ها نتوما انا راني طحنتها، ها هي دي كي كتشوفوا، ها هي دي طحنتها. اذا ما علينا، غير نبداو في الصنع ديال السيرو. شنو كنديروا؟ كنشدوا الشرائح ديال البرتقال، كنديروها هنايا في هذا الاناء هذا، كنحاولوا نستفوها كما بغينا. من بعد غادي تنزل، ما غتبقاش هكا. هانتوما شوفوا معايا، ساهل، يعني واحد السيرو اللي هو ساهل ويعني يرفع المناعه لوليداتنا. واحد السيرو غادي يكون حلو، يعني كنعرفوا الوليدات كيبغيو الحلاوه، وداكشي علاش قلت لكم ضروري خصنا نديروا العسل الحره. الناس اللي ما عندهمش العسل الحره ما يحيروش، كيمشيو يعني المكازات الكبار بحال في المغرب في كارفور، نشريو العسل ديال الازهار، راه كاين موجود. وفي سميتو، في الناس اللي كيعيشوا في الخارج راه كاين في ليدل، كاين في الالدي، يعني راه موجود. كنديروا حبوب اللقاح، هانتوما كنحاولوا نديروها كامله. كل ما كثرتوا حبوب اللقاح راه مزيانه. ونزيدكم ان حبوب اللقاح فيها البروتين اكثر من اللحم، والاجمل من هذا تحتوي على يعني واحد الانزيمات اللي كتهضم حتى داك البروتين. يعني يا سلام، بروتين وانزيم هاضم للبروتين. نزيدو نكملوا داك البرتقال اللي بقى اولا الليمون. نحاولوا نديروا داك حبوب اللقاح نديروهم في الوسط، ومن بعد غادي نزيدو عليهم العسل. هانتوما غادي نزيدو العسل، كنخليوه من 3 ايام حتى الاسبوع. غادي يرجع كلشي، غادي يرجع ما
يعني غادي يتفاعل هذا العسل، غادي يتفاعل مع البرتقال ومع الليمون، وغادي يعطينا واحد السيرو اللي هو جاهز باش نستعملوه استعمال يومي، سواء للاطفال اللي مرض واللي ما مرضش، بحال ولجميع افراد الاسره. هانتوما وكنخليو غادي ينزل العسل، غادي ينزل، هانتوما كي كتشوفوا العسل غادي ينزل لتحت، وغادي يعني يتفاعل مع هذا البرتقال ومع هذا الليمون، غادي يرجع كل شيء ماء، يعني غادي يولي واحد السائل، واحد المشروب اللي متكون من عصير البرتقال وعصير الليمون، زائد يعني داك حبوب اللقاح وزائد العسل. هو هذا بالنسبه للاطفال اللي يعني ما يعني تعجبهم ياخذوا شي حاجه بالمذاق، يعني كيكونوا كيعجبهم شي مذاق، يعني نسموا ليهم ما فيها باس. انا غير ما غاديش نديرو، ولكن غير بغيت نقترح عليكم بحال دابا مثلا الفاني ولكن كما قلت لكم ديما نديروا حاجه اللي هي يعني ما تكونش يعني كيميائيه، نديروا شي حاجه اللي هي طبيعيه. كما قلت لكم تقدروا يعني تستعملوا الفاني. نتوما غادي نوريكم كي كيتباع، راه رخيص. انا نوريه لكم، انا غير جبدته باش نوريه لكم، وما انا الصراحه ما غاديش نديرو لان كافي، يعني ما كنحتاج يعطي قاصح شي شويه باش نقطعوه قاصح. هانتوما المهم نوريه لكم، راه يقدر يكون كيبان لكم. هانتوما الفاني ها هو هذا، كنديروا غير واحد شي شويه، كنحلوه وكنقطعوا غير واحد شي شويه ولا تنحكوه من الفوق وتيعطي النسمه ديال الفاني. بالنسبه للوليدات يعني اللي ما تياخذوش اي حاجه، خصهم ضروري تنسموا لهم الماكله ولا تنسموا لهم يعني الحاجه اللي تياخذوها تيبغيو المذاق، نحاولوا ندخلوا هاد الفاني هذا، راه هو عنده فوائد كثيره على الجسم ديالنا وزوين. علاش؟ اولا لانه طبيعي، يعني ماشي شي حاجه كيميائيه ما نخافوش منها. ونزيدوها هنايا ونسدوا يعني هذا الاناء هذا من 3 اسابيع حتى هذا عفوا من 3 ايام حتى الاسبوع، من 3 ايام حتى الاسبوع، ونحلوه وغادي نلقاوه يعني راه ولا سائل، وغادي نبقى نعطيوه لوليداتنا يعني نهار بعد نهار. ثقوا بيا بان المناعه ديالهم غادي ترفع بواحد الشكل، وغادي يكون عندهم واحد الدفاع على الامراض، وما غاديش يبقاو ياخذوا العدوى بسرعه. واللي بغيت نقول لكم هذا قبل ما يكون دواء، انه راه هو واحد الغذاء. علاش؟ كما قلت لكم حبوب اللقاح هي وفيها بروتين بزاف اكثر من اللحم. يعني كاينين الوليدات اللي ما تيعجبهمش اللحم، انا تنعرف وليدات اللي تياكلوا غير لي باط، يعني عزيز عليهم ياكلوا غير لي باط ما تيبغيوش اللحم. اذا بحال هاد الوليدات هذا خاصنا نعطيوهم حبوب اللقاح، لان فيها ماده الحديد بزاف، يعني فيها البروتين بزاف، وفيها الانزيم كما قلت لكم اللي كيهضم الحديد، يعني غادي يعوض لهم هذاك النقص ديال اللحم. كما قلت لكم هذا راه غذاء قبل ما يكون دواء. نتمنى ان العيالات يعني اولا النساء يوجدوه لوليداتهم ويعطوه للاسره كامله. ثقوا بيا راه زوين بزاف وتيرفع المناعه وساهل، ويعني قادر اي واحد يديروا في يعني في الدار، ما يكونش ناقص. ديما خصني يكون عندنا في الدار، ماشي حتى نمرضوا نعطيوه للوليدات قبل ما يمرضوا باش يكتسبوا المناعه. نتمنى هذا الفيديو يعني يفيدكم، ونتمنى يعني النساء ما يعجزوش وينوضوا يوجدوه. وتنشكر الناس بزاف اللي كيشجعوني، وكنشكر الناس يعني اللي كيصيفطوا لي كومونتير وكيسولوني ومهتمين بالقناه ديالي. كما كنقول لكم كلشي راه كاين في الطبيعه، ما علينا غير نبحثوا ونفهموا ونحسنوا الاستعمال. والسلام عليكم ورحمه الله.